أهلا وسهلا، أنا اسمي أنعام إيليا، وهالشاب الألماني اسمه يورغن هاندكه، أستاذ اللغات بالجامعة. أهلا بكم، اسمي يورغن وأتكلم اللغة الألمانية. Ich grüße euch. أنا والأستاذ مع بعض بدنا نعلمكن لفظ اللغة الألمانية. أنا أقول نقدر نعلمن، ولا أستاذ هاندكه؟ Kein Problem. Ich spreche zwar nur etwas Arabisch, kann euch aber bestimmt gut beim Erlernen der deutschen Aussprache helfen. تنشرح لكم كل شيء بالعربي، ومن الأستاذ ما تشوفوا غير التم، هيك تقدرون تشوفون شلون الأحرف ينلفظون وشو بدكن تتعلمون. والمهم بدنا نحضر لكم فيديوهات قصار، وفي هالفيديوهات تتعلمون شلون كل صوت أو حرف ينلفظ بالألماني، وطبعا تنشوف من البداية إذا هالصوت أو حرف يجي بالعربي كمان. في أحرف بالألماني نعرفن من العربي كمان، هالأحرف ما في لهم صعوبة، بس طبعا في أحرف وأصوات ما تعرفون، وهذه بدنا نعلمكم. شوفوا مثلا الحرف ال Ü بالألماني، وهيك تقريبا بدنا نعلمكن كل أحرف ولفظن. وبشان ما يكون كتير صعب عليكن حضرنا كل فيديوهات في دورة دراسية ودروس مشكلين من السهل إلى الصعب. إن شاء الله عجبتكن هالفكرة. إذا إيه سجلوا حالكن، لأنه الأستاذ وأنا من هلا كتير مبسوطين عليكن. Okay، bye bye، وإلى مرة الجاي. Tschüss, bis bald.